اللهم اجعل سعي فيه مشكوراً، وذنبي فيه مغفوراً، وعملي فيه مقبولاً، وعيبي فيه مستوراً، يا أسمع السامعين. اللهم اعتقني من النار، وادخلني جنة يا رب العالمين، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه، وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت، بيده الملك وهو على كل شيء قدير.